أعمال، والحق سبحانه قال وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. أنت الآن فرد تخدم الجماعة وتسعى للجماعة، ولكن عليك أن تعلم أنك موقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى، كل نفس بما كسبت رهينة كما قال الحق سبحانه. الأساس الرابع كذلك الذي ثبته النبي صلى الله عليه وسلم في قلوب الصحابة الكرام ولا زال يثبته في قلوبنا إلى اليوم هو الولاء. النبي صلى الله عليه وسلم بعث في هذه البيئة العربية التي كانت تتعصب لعرقها وتتعصب للقبيلة، فجاء هذا الدين كي يهدم هذه الأواصر وأن لا تبقى إلا آصرة الإسلام، وجعل الولاية للمؤمنين فيما بينهم وللمسلمين فيما بينهم، جعل هذه الولاية الخاصة للمؤمنين، وهي ولاية تتأسس وتقوم على مفهومين اثنين: مفهوم المحبة ومفهوم النصر. وهذا الذي ينبغي أن نشتغل عليه، أن نشتغل على تعميق مفهوم المحبة، أن يكون كل مؤمن هو مصدر المحبة في هذه الحياة الدنيا، أن نعلم الناس كيف يحب بعضهم بعضا، وهذه ليست بالقضية السهلة ولا اليسيرة. وكي نعلم الناس المحبة لا بد وأن تكون هذه المحبة أن تكون هي خلقنا. المحبة لا بد وأن تكون خلق كل مؤمن وكل مؤمنة، لأن بها تعود الرحمة، هذه الرحمة التي فقدناها في عدد من المواطن وحلت محلها القسوة، قسوة في الحديث وقسوة في الأفعال وقسوة في كل شيء، في حين أن هذا الدين هو دين رحمة، وجاء كي يعلمنا كيف نكون رحمة للعالمين، رحمة للعالمين بخطابنا، رحمة للعالمين بأعمالنا، رحمة للعالمين بكل شيء. إذا ما رؤي المسلم رؤية الرحمة، وإذا ما فقد المسلم فقدت الرحمة. وهذه للأسف معاني غابت في ظل نشوء أفكار متنطعة لم تظهر من هذا الدين إلا الأخطاء المرتبطة بالرجال وليست مرتبطة بالدين، ونجعل هذه الأخطاء وكأنها تراث، ونجعل من هذه الأخطاء وكأنها تؤطر للفعل البشري وللأمة الإسلامية، في حين أن هذه الأخطاء لا بد وأن تبقى في مقام النظر فقط، وإلا فإن المطلوب من كل مؤمن ومؤمنة أن يشيع الخير في الناس، أن يشيع الخير في الناس، إما أن نقول معروفا وإما أن نصمت. هذا هو المنهج النبوي الذي جاء به نبينا صلى الله عليه وسلم. وجعل مع هذه الولاية جعل مع النبي صلى الله عليه وسلم وركب معها مفهوما آخر، وهو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. لما؟ لأن الجماعة المؤمنة مطلوب منها أن تحمي نفسها وأن تحفظ نفسها من كل سوء قد يعصف بأمنها وقد يعصف باستقرارها وقد يعصف بمستقبلها. لذلك دفع الجماعة لكل شر لا يمكن أن يتحقق إلا بالتناصح، وإلا بإقامة واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فهو واجب جماعي به تحفظ الجماعة نفسها وبه تصون الجماعة نفسها. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم عمق هذا الفهم وأطره، وتفصيله إن شاء الله تعالى سوف تجدونه إن شاء الله تعالى منشور. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك أسس لمفهوم في قضية الإصلاح: فعل الخير ونفع الناس. فعل الخير ونفع الناس، أن يكون المؤمن مصدر لكل خير ومصدر لكل نفع. لذلك أحب الأعمال إلى الله خير الناس عند الله سبحانه أنفعهم للناس.
هذا هو خير الناس وخير العباد، أنفع الناس، هو الذي ينفع الناس، هو الذي ينفع خلق الله سبحانه وتعالى. وقد قال الحق جل جلاله: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين اثنين صدقة، ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة، ويميط الأذى عن الطريق صدقة. والجميل في هذا الحديث، والجميل في هذا الحديث هو الجمع الذي الجمع النبوي، فجمع بين الأفعال الاجتماعية الإيجابية التي يقوم بها المسلم كل يوم، وبين المشي للصلاة، لأن الصلاة دليل وأمار على دين المرأة وعلى صلاحه وعلى تقواه. فيعلمه النبي صلى الله عليه وسلم أن مقتضى هذا الصلاح وهذه التقوى يلزمك أن تكون نافعا للآخر وأن تقدم الخير للآخر. فجمع النبي صلى الله عليه وسلم ما بين هذه الإيجابية التي يتعامل بها العبد مع من حوله، وما بين هذه الإيجابية التي هي في نفسه، التي بها يقبل على الله سبحانه وتعالى. وعلمنا كذلك النبي صلى الله عليه وسلم جميعا أن كل فرد في المجتمع قادر على أن يبذل شيئا مهما لهذا المجتمع مهما تكون قدرته. كل فرد داخل المجتمع هو نافع كيفما كانت قدراته، سواء كانت محدودة أو غير محدودة. فالله عز وجل لم يخلق الإنسان عار عن كل مقدرة. لا يوجد في الكون إنسان لا يستطيع فعل شيء من الخير، كل الناس قادر على ذلك. وقد سأل أبو ذر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا ينجي العبد من النار؟ قال: الإيمان بالله. قلت: يا نبي الله مع الإيمان عمل؟ قال: أن ترضخ، أي تعطي اليسير مما خولك الله وترضخ مما رزقك الله. قلت: يا رسول الله فإن كان فقيرا لا يجد ما يرضخ؟ قال: يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. قلت: إن كان لا يستطيع أن يأمر بالمعروف ولا ينهى عن المنكر؟ قال: فليعن الأخرق وهو من لا يحسن صنعه. قلت: يا رسول الله أرأيت إن كان لا يحسن أن يصنع؟ قال: فليعن مظلوما. قلت: يا نبي الله أرأيت إن كان ضعيفا لا يستطيع أن يعين مظلوما؟ قال: ما تريد أن تترك لصاحبك من خير ليمسك أداه عن الناس؟ قلت: يا رسول الله أرأيت إن فعل هذا يدخله الجنة؟ قال: ما من عبد يصيب خصلة من هذه الخصال إلا أخذت بيده حتى تدخله الجنة. كيف يتدرج من النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المقامات المشهودة التي إن تمثلها المؤمن في هذه الحياة الدنيا وهو يعلم يقينا أن المطلوب منه شرعا أن يصنع الخير وأن ينتج الخير، ويوقن كذلك أنه يشتغل ويحيا في هذه الحياة الدنيا تحت عناية الله سبحانه وتعالى، ويتدرج في هذه المقامات، لا شك أنه يحيا هذه الحياة الدنيا، هو يقوم على أرضها لكن عينيه هي على الجنة إن شاء الله. أنت واقف هنا وتنظر إلى مقامك في الجنة، بهذا يعيش المؤمن وبهذا ينتج المؤمن الصلاح. إذا لم نستطع أن نربي العباد على هذا الأصل أنهم يعيشون في هذه الحياة الدنيا وينظرون إلى مقامهم في الآخرة، ما أدركنا وما بلغنا بعد لتحقيق الصلاح ونشره. فالنفس مجبولة على الطمع، فطرة الله سبحانه وتعالى،
فإذا استطعنا أن نحرك هذا الطمع وأن نوجهه وأن نجعله طمعا فيما عند الله سبحانه وتعالى، عندها يكون الصلاح. وإذا لم نفلح وبقي هذا الطمع إنما هو طمع في هذا العالم المادي المحسوس، عندها يحل الفساد، لأن تنازع هذه الدنيا لا يورث إلا الفساد، لكن تنازع الآخرة هو مورث للخير. بهذه المعاني نستطيع أن نخلق الصلاح وأن نؤطر للصلاح. وآخر أساس نختم به هذه المداخلة أن النبي صلى الله عليه وسلم علم الصحابة الكرام الإيمان بسنة الاختلاف. لا بد وأن نربي الأمة على الإيمان بهذه القضية، وأنها قضية فطرية وقضية محمودة في هذه الأمة. لذلك الناس الآن يضيق صدرهم ولا يتسع للمخالف، في حين أن هذا الدين يؤمن، بل الله عز وجل جعل الاختلاف آية من آياته، ومن آياته اختلاف ألوانكم وألسنتكم. فالاختلاف في الأفكار والآراء والرؤى والتصورات والمعتقدات بين الناس سنة الله في خلقه، فكما خلقهم مختلفين في ألوانهم وألسنتهم وطباعهم، خلقهم كذلك مختلفين في مداركهم ومعارفهم وعقولهم، وكل ذلك آية من آيات الله نبه عليها القرآن الكريم في مثل قوله سبحانه وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. الآية. يقول الفخر الرازي: والمراد افتراق الناس في الأديان والأخلاق والأفعال. ويلخص ابن القيم رحمه الله هذا المعنى بقوله: ووقوع الاختلاف بين الناس أمر ضروري لا بد منه لتفاوت إراداتهم وأفهامهم وقوى المأمور بهما بنص الكتاب: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تفعلون. ومخالف كذلك لمنهج السلف من أهل السنة والجماعة الذين اشتهروا بالعدل مع المخالفين وعدم إهدار حقوقهم، بل نجدهم قد وضعوا التصاريف الكثيرة في منهج التعامل مع المخالف وكيفية تدبير الخلاف حتى لا يصير الاختلاف معول هدم وسببا للإفساد في الأرض ونشر الفرقة والتشرذم المنهي عنهما شرعا في الإسلام. يقول الحق سبحانه: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقد كان جميل جدا ما ذكر عن عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه، قال: ما أحب أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يختلفوا، لأنهم لو كانوا قولا واحدا كان الناس في ضيق، وإنهم أئمة يقتدى بهم، ولو أخذ رجل بقول أحدهم كان في ساعة. فاستثمار هذا الرصيد الإيجابي من حياة الأمة في تدبير الاختلاف هو أمر الأساس، ونحتاجه اليوم. نحتاجه اليوم لتدبير هذه الأزمات، ونحتاجه اليوم كذلك لإعادة ترتيب هذا العقل المسلم وجعله مؤهل لقبول الاختلاف في التدبير السياسي، في قضايا الأفكار، في تداول المعرفة، وهكذا. وإلا فإن التعصب لا يولد إلا الكراهية والأحقاد، والكراهية والأحقاد لا تورث إلا الدمار، والدمار يتنافى ورسالة هذا الإسلام العالمية. صلى الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما سمعنا، والحمد لله رب العالمين، واعتذر عن